الله وما شاء فعل، الشيء اللي صرا مكتوب ربي، ولكن ربي يشفي الجرحى ان شاء الله ويرحم الموتى، يصبر ماليهم، ربي يكون معهم ان شاء الله. هذا واش نقولوا. كنا جايزين ماشيين في الطريق عادي جدا، ما نعرف شغل chaque fois نسمعوا تقربيع، شغل يجوز في حفره، يجوز في كاش عفسه. المرة الاخرى شغل تقربيع قاوي، الناس تعيط الله اكبر الله اكبر، شغل لقينا حديد داخل ال car لصقت، ما في شغل منامه خفيف، منامه وجازت، ما بيش كيفاش راح نشرح لك. صفات فطنا شويه، رجل لهيها رجل من بنادم خارج، الله لا اله الا الله محمد رسول الله. كيما تشوفش خير، الله كيما تشوفش خير. هنا الحمد لله l'ambulance كانت حاضرة في الوقت وقاموا بينا بارك الله فيهم. même هنا في سبيطار تاع منصورة كيف كيف قاموا بينا بارك الله فيهم، والحمد لله هكذا ولا اكثر. ربي يشافي كل واحد وربي يرحم اللي ماتوا ان شاء الله، يصبر اهلهم.